اذا مشاهدينا، عرض اخر للبيع. هاد الخروف تاع واحد قيس قيس، السيد هنا راه مساومينو 7 ملايين و50 الف. هذا مليح اللي يشريه ويخبيه للعيد. دوكا قل لي بالنسبة لاسعار البيع، شحال راهي تقول؟ شحال راك محددها؟ قلنا له 8 ملايين. 8 ملايين. 8 ملايين لربي. 8 ملايين هو سعر البيع. قل لي البيع والشراء اليوم كيفاش راه في الاربعاء؟ راه شوية شوية اليوم. ثقيل شوية. ثقيل شوية اليوم الشاري ما كاش بزاف. ثقيل شوية، الله يبارك. شوفوا الخروف هذا شحال شبيه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خويا شكرا على المشاركة.